هي صافي مزيان بحال في الكتروسينيتيك ملي كنديرو ديريفي كتبقى لك أصرف معرفتش أنا فين هي القضية ديال الكتروسينيتيك المهم معنديش من داك الطرف غنكمل صافي كلشي واضح بالنسبة للآخرين كاين شي question RRC ممكن معقلتش الصراحة أصرف المهم كنا كنديرو les équations différentielles داكشي ممكن صافي واضح نكمل ندير هادي دونك ندير الميثود دو فارياسيون د كونستانت هادي عندي ما عندي بولينوم ما عندي كوسينوس إكس سينوس إكس دونك ما غاديش ندير أنا ما غاديش نبوزي إيكغيك إيت إيكال واحد البولينوم ولا نبوزي إيكغيك إيت إيكال أ كوس إكس ولا بلس بي سينوس إكس غادي ندير لا ميثود دو فارياسيون د كونستانت غتخرج ليا هي لامدا إكس إكسبونسيال دو موان إكس هي كنرجعو كيما قلت لكم غنعاود سميتها لا سوليوشن هوموجين كتعطيني لامدا إكسبونسيال موان إكس غناخد لامدا دو إكس إكسبونسيال موان إكس هي هادي كندير لها الديريفي بحال كنعوض هادي اللي إيكغيك اللي لقيتها كنحاول ندخلها هنا كندير لها الديريفي وكنحسب فكيخرج ليا هادشي هانت لامدا بريم إكسبونسيال موان إكس موان إتسيتيرا هادي غادي تمشي مع هادي نجي الناس والناس غتبقى ليا لامدا بريم كتساوي هادي فوا إكسبونسيال دو إكس 1 sur 1 plus exponentielle de x مقسومة على exponentielle moins x exponentielle moins x نطلعو الفوق غيولي ليا exponentielle de x صافي دونك هنايا هادي هي u prime sur u l'intégrale ديالها هي ln de la valeur absolue هي 1 plus exponentielle de x علاش حيتاش هادي إلا درت ليها البريم هي تعطيني exponentielle de x plus 0 دونك غندير ln صافي خرجت ليا لامدا ها شحال كتساوي لامدا ln de 1 plus exponentielle de x ما تنساوش تضربوها فهاديك اللي هنا هاديك الاكسبونونسيال الاخرى صافي وكتخرج لينا لا سوليوشن بارتيكولير كنزيدو عليها لا سوليوشن هوموجين كتساوي لنا لا سوليوشن جينيرال صافي مزيانين ريحة بنعتك ما تنساي غادي تخدمي بزاف ديال لي كا بزاف ديال الانواع ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال غادي يجيك ساهل صافي ندوزو للثانية المهم كيما قلت لك كيما العادة اللي عنده شي كاستيون يحطها تنرجع ندوزو للثانية فين هي إيكغيك أش بلا ما تخلعو حيت شفتو هادي لا ميم ميثود نيشان غادي ندير إيكغيك ندير 1 بلس إكس فاكتور إيكغيك بريم إيت إيكال موان إيكغيك موان إيكغيك كنهبطها لتحت وهاد 1 بلس إكس غادي نهبطها لتحت تولي هي 1 sur 1 بلس إكس دونك إيكغيك بريم sur إيكغيك تعطيني هي موان 1 sur 1 sur إكس وتبقاو تخرجو حتى تلقاو الإيكغيك ليكواسيون هوموجين بلا ما نضيعو الوقت فيها عطاتني هادي سي بون دونك غادي نمشي ليكواسيون بارتيكولير هي k de x sur 1 plus x هيا غادي نحسبوها هنا حتى تشوفوها في لا كوريكسيون دونك k de x sur 1 plus x هي لا سوليوشن بارتيكولير كيما العادة كنقلب على الكم غندير البريم ديال هادي زائد مضروبة في هادي بيان سور زائد الإيكغيك إيت إيكال
داك السكون مومبر اللي عندي بقى لي هي 1 plus ln de 1 plus x صافي. دونك فاش بدا كيخرج لقى ك prime est égal 1 plus ln de 1 plus x. مزيانين. دونك لقيت ك prime. عرفتوا كيفاش دابا لقينا ك prime صافي مزيان الحمد لله. عندنا ك prime لقينا هي هادي، غادي ندير البريميتيف ديالها. البريميتيف ديال ln de x راه كنعرفوها هي x ln de x moins x. دونك غادي بحال غادي نعوض ديك x بلاصة x ندير 1 plus x. دونك هي x ln de x moins x plus 1 وهي غادا صافي. متى كنلقاوها كنضربوها في داك العجب اللي عندي 1 plus x 1 sur 1 plus x. هذيك هي ليكواسيون ديالنا. كاين بلاتي واحد الدقيقة لقينا ك de x كتساوي هادي، غنضربها في هادي في 1 sur 1 plus x غتمشي ليا 1 plus x مع 1 plus x غتبقى ليا ln de 1 plus x صافي هي هاديك صافي. هادي هي ليكواسيون هوموجين. لا سوليوشن هوموجين ديالنا غادي نديرو ليها نزيدو عليها سوليوشن بارتيكولير بلوتو غنزيدو عليها لا سوليوشن هوموجين غتعطينا لا سوليوشن جينيرال. كاين شي كاستيون ولا نعاود ولا شي حاجة؟